السلام عليكم، معكم سناء في وصفة جديدة، سلطة بطاطا ولوبيا خضراء. عندنا هنايا كروطة بطاطا واللوبيا خضراء. نقطعوا كروطة تاعنا مكعبات، نقطعوا تاني البطاطا الى مكعبات واللوبيا خضراء، ونديروهم يفوروا، وبعدها نديروا لهم la vinaigrette ونزيدوا لهم معنوس ونزينوهم بالزيتون. هذه هي السلطة تاعنا، خفيفة ظريفة، بطاطا باللوبيا خضراء. ان شاء الله تنال اعجابكم.